السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة إيجو انفورماتيك إلكترونيك، مرحبا بكم في هذه الحلقة التي إن شاء الله سأحاول شرح طريقة تنصيب القنوات أو بحث القنوات في هذا الجهاز، بالإضافة إلى تفعيل السيرفر. على بركة الله، فهذه هي القائمة الرئيسية للجهاز عندما يتم تشغيله. نتوجه إلى قائمة DTV التي تعنى بتسطيب أو بحث القنوات في هذا الجهاز. نتوجه مباشرة إلى انستالاسيون لنقوم بتحميل أو عفوا لنقوم ببحث القنوات. نقوم باختيار القمر الاصطناعي الذي نود تشغيله أو بحث القنوات عليه. بعد اختيار القمر الاصطناعي نتوجه إلى جهاز التحكم عن بعد أو ما يسمى بالتليكوموند، وبالأحرى المفتاح اللون الأزرق. نذهب إلى اللون الأزرق ثم نقوم بالضغط على مفتاح أوكي. ولتفعيل السيرفر الخاص بهذا الجهاز وبعد الحصول على القنوات بعد القيام بالبحث نتوجه إلى قائمة DTV كما سبق وأن قمنا سابقا، ثم نذهب إلى كام. بعد كام نضغط على دماغي. يظهر أن السيرفر سبق وأن قمت بتفعيله، ولتفعيله يرجى الذهاب إلى أسفل الشاشة Active Server، أو أسفل اللون الأخضر الذي يظهر أمامنا أو تحت الأرقام 1 2 3 يوجد أيقونة Active Server. نضغط عليها ثم ندخل ونقوم بإدخال الكود المرفق بالجهاز. وحتى لا أنسى، فهذه العملية نقوم بها فقط بعد فلاش الجهاز أو تحديثه. ولمعرفة طريقة فلاش أو تحديث هذا الجهاز المرجو الدخول إلى القناة إيجو انفورماتيك إلكترونيك على قناتي. يمكنكم هنالك مشاهدة فيديو يشرح طريقة فلاش أو تحديث الجهاز. والسلام عليكم ورحمة الله.